للكوفيات، كلا كلا للكوفيات. واحدة واحدة على البلدية. طبعا مشاهدينا الكرام، مثل ما تشوفون انه اليوم هذا شارع حسان بن ثابت، اقدم شارع موجود. هذول كلهم عمال دوشمشيه ونجارين، انه اليوم جوي امانه بغداد وامانه العاصمة ويطالبون دولة رئيس الوزراء الاستاذ محمد الشياع السوداني بعدم تهديم شارع حسان بن ثابت وتحويلها الى كوفيات والى مطاعم من قبل المستثمرين. لكن انه اليوم هذول كلهم عايشين عوائل، وكل واحد فيهم عايش ما يقارب 15 عائلة و14 عائله، لكن تجون تهدمون هاي. لا، انه اليوم يبقى هذا الشارع اله تاريخ، يبقى اله، تقدرون تجملوه، تقدرون تعمروه، لكن تهدموه وتقطعون ارزاقهم ويجون تجي الامانة تلحمهم وياهم قوات تلحم الابواب مالتهم، يخلوهم صبات من قبل الامانه. زين، شو تحبون تقولون للفاسد؟ كلا كلا للفساد، كلا كلا للفساد، كلا كلا للفساد، كلا كلا للفساد.